حرامي عندي دق الباب حرامي افتحوا لي يا ولاد حرامي ما رح نفتح عمو ليش حرامي انت حرامي عمو ساعدوني انا عمو الطيوب ساعدوني انا عمو الحبوب ساعدوني بدي اشرب مي ساعدوني بدي هم جوعان يا جدة حرامي على الباب يا جدة بده نفتح له الباب يا جدة بده يضحك علينا يا جدة عم يتراجع فينا لازم نحكي للشرطة ويلا نحضر له خطة حتى يهرب من عنا حتى ما يرجع عنا يا ويلي شو اللي عملته بحالي اي يا ويلي راح اكلبش حالي يا ويلي انا في ورطة يا ويلي انا رايح على الشرطة يا شطار لما بدق الباب يا شطار نسأل مين على الباب يا شطار حرامي او غريب يا شطار ما بنفتح شي اكيد